شاورما على الدجاج. هيدي وصفة أمي وأنا أكيد رح تحبوها كتير. عندي دجاج صدورة وفخاد بلا عظم، دقيتهم شوي هيك بيصيروا أرق وبتشربوا الصلصة أحسن. زدت عليهم البهارات، كتبت لكم اليوم بال caption: برش حامض، شوية هريسة، لبن استعملت Greek yogurt، خل وزيت زيتون، وتبلتهم وحطيتهم بالبراد أفضل ليلة كاملة. هيدي الصينية إذا بدكم تعرفوا من وين اكتبوا لي بال comments. شكيتهم وحطيت عليهم بصلة وحطيتها بفرن حامي على درجة حرارة 200، وحضرت هيدي الصلصة لأنه بصير كل نص ساعة شيل الشاورما من الفرن ادهنها بهيدي الصوص، بتعطيها طعمة ونكهة كتير طيبة. وكل ما قطع برجع برد الشاورما على الفرن تستوي أحسن. وبالساندويش حطيت توم، شوية حار، كبيس، نعنع وبطاطا مقلية. وبالصلصة اللي طلعت عندي كمان دهنت الساندويتش وحمصته بهيدي الطريقة. صراحة وصفة كتير طيبة.